السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد، جبت لكم اليوم واحد التشكيلة ديال الجلابه لسنه 2025 2026 اخر ما درجه للموضه. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينة، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك باش دائما تبقاو توصلوا وبكل ما هو جديد بالطبع في اللباس المغربي التقليدي وفرجه ممتعة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، شاركت معكم واحد المجموعة ديال الجليلبات اخر ما دارجين على الموضة. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. هادو تويبات ديال الكمخه كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، اللي مخدومين بزواق المعلم والعقيدات بلديا، زواق المعلم حتى في الكميمات. حطيت لكم تشكيله متنوعة باش كنرضي بها جميع الاذواق، يعني نفس الموديل، اختلاف في اللون فقط. هنا عشاق زواق المعلم، دائما كنحط لكم تشكيله متنوعة باش تستافدوا منها. عندنا هنا موديل اخر اللي هي جلابه deux pièces ب la coupe مخزنيه كيف ما كتشوفوا معايا، بالطرز والعقيدات بلديا، اللي جات انيقه وهمويه في اللبسه ديالها، مع موديل اخر بالطبع اللي هي جليلبه بالقميص ديالها اللوين في اللون، حتى هي حاضر فيها زوق المعلم. موديل اخر بالطبع اللي جليلبه خفيفة بعقيدات بلديا والقميص ديال الشبكة اللي مخدوم بالرباطي كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. دائما كنشارك معكم الجديد باش كتستافدوا. كاين اللي كيبغي يخيط ولا شي حاجة كيبقى حاير، حطيت لكم هاد التشكيلة باش تستافدوا منها. هنا عندنا موديل اخر اللي حتى هي جليلبه جات خفيفة انيقه في اللبسه ديالها هماويه، اللي حتى هي بزوق المعلم في نص الطوق، مع موديل اخر بالطبع كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. موديل اخر بالطبع نفس الموديل، اختلاف في اللون. دائما كنشارك معكم التشكيلة باش كتاخذوا فكرة على الخياطة، تاخذوا فكرة على التويبات، على كل لون كيفاش كيطلع في اللبسه ديالو. نتمنى هاد التشكيلة اللي شاركت معكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. بالطبع هادو عشاق الجلابه، موديلات انيقه وهمويه في اللبسه ديالهم، جليلبات حضاريين بصراحة جو انيقا في اللبسه ديالهم. شوفوا معايا هاد اللوين كيفاش طلع في اللبسه ديالو، نفس الموديل اختلاف في اللون. كيف ما قلت لكم كنحط لكم تقريبا جليلبات باللوينات ديالهم باش كتشوفوا كل لون كيفاش كيطلع في اللبسه ديالو. شوفوا معايا هاد ال bleu ciel كيفاش جا في اللبسه ديالو، حتى هو جليلبات ب la coupe مخزنيه كيجيو مريحين في اللبسه ديالهم. هنا القميص كيف ما كتشوفوا معايا كيجي خفيف، جلبه عندها الفتيحات في الجنيبات، الكميمات وفي الجنيبات. هنا مع موديل اخر بالطبع اللي هي جلابه deux pièces اللي مخدومة بزوق المعلم والفتيحات في الجناب كيف ما كتشوفوا معايا. كنقربكم شيئا فشيئا من الموديل باش كتاخذوا التفاصيل ديال الخدمة والتفاصيل ديال الخياطة، وبالطبع العقيدات بلديين كيف ما كتشوفوا معايا، زوق المعلم في الكميمات. كنقربكم من التفاصيل ديال هاد الخدمة هذه، الفتيحات في الجناب كيف ما كتشوفوا معايا اللي هي بالصناعة المعلم، مع موديل اخر بالطبع اللي حتى هي جليلبه deux pièces بالقميص بال col والعقيدات بلديا كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. انا كنشارك معكم كيف ما تنقولوا دائما الجديد ديال الخياطة، التويبات كيفاش كيجيو، كل حاجة كيفاش كتجي في اللبسه ديالها. واللي عجبو la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما يبخلش عليا بالتعاليق الزوينة المحفزه، واللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك باش دائما يبقى يتوصل بالجديد. وبالطبع كنرحب دائما وكنشكر المتابعين الاوفياء ديال القناة، كنقول لهم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا. وما كنساش الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لهم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الخياطة كيف راه جديدة حتى هي، جات هماويه في اللبسه ديالها بالقميص ديال المسلم من التحت. شوفوا معايا التفاصيل ديال هاد الخديمه اللي جات هماويه في اللبسه ديالها. ما تبخلوش عليا باللايكات وال partage مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش كلشي يبقى يتوصل بالجديد اللي كنحط. انا عشاق جلبات ديال المبره كيف ما كتشوفوا معايا، جليبه ديال المبره اللي مخدومة بزوق المعلم، القميص ديال المسلم اللي مخدوم بالرباطي. شوفوا معايا ال mélange د هاد اللوينات كيفاش جاو، يعني اللون الاحمر مع اللون الاسود كيفاش جا انيق في اللبسه ديالو هماوي مع موديل اخر بالطبع. هنا عشاق الراندا كيف ما كتشوفوا معايا في نص طوق، والطرز في نص طوق والكميمات. وكنقول لكم اللي وصلت لهنا كنقول له شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة. الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي.